وهنا ابو ريده عايز يمشي حسام حسن، لكن لا، في الاخر خلاص مبروك الدوري ان شاء الله الاهلي الدوري في الجزيره. كابتن حلمي طولان بالمناسبه هو اللي بطلني كوره. وده من هنا احب اقول رساله يا جماعه، مش عيب خالص، بس السكاوتنج تيم في النادي الاهلي محتاج يعيد النظر في اللي بيعمله. لما طلعت وقلت دوري ابطال افريقيا بطوله ضعيفه، كل الناس قعدت تتريق عليا وتعمل كوميكس، ويا عم انت بتقول ايه، يا عم انت مش فاهم حاجه. طب دي بطوله والنبي يا جماعه، مش حرام تضيع من النادي الاهلي؟ يعني النهارده والناس بتتفرج، ده ماتش في بطوله في النهائي. انت متخيل ان اللي هيكسب من الفرقتين دول هياخد البطوله؟ متخيل ان سان داونز دي لو عندنا في الدوري، انا بقول لك مش هتبقى في المربع. فرقه سان داونز لو موجوده هنا في الدوري السنه دي مش هتبقى في المربع. فرقه باك رايت ولعيب في نص الملعب، دي الفرقه كلها. انا يا جماعه يعني مش عشان حاجه، بس انا عارف ان كولر هو اللي مضيع. بالنسبه لي انا ضيع 80% من البطوله هو كولر، مش شايل اللعيبه ال 100%. لكن النهارده بجد حاجه تضايق. يعني سان داونز كان لازم زي ما قلنا، الاهلي كان لازم هناك يا محمود يكسب هناك، كان لازم الاهلي من يخلص. وقعدوا يتريقوا قال لك يعني ده كولر عمل ماتش عالمي، والناس كلها طلعت تقول لك ده الراجل ده ثعلب. بعدها بثلاث اربع ايام ما عندوش فكره. مشكلتنا ان احنا هنا في مصر الناس بتقيم بالماتش، بتقيم بالتغيير. لو واحد حط كرة في المقص احسن لعيب في العالم، قلش اللي بعدها اوحش لعيب في العالم. يا جماعه في حاجه اسمها الكوره عامه، هي حاجه متغيره، هو علم متغير مش ثابت بالمناسبه. يعني الكوره ما فيهاش حاجه بتفضل طول العمر، ودي حلاوتها ودي متعتها. النهارده ممكن نختلف بعده نتفق، يعني هي دي حلاوه الكوره. انا بقول لك وخلي بالك، شوف انا اهلاوي، بس لو سالتني عايز مين ياخد البطوله هقول لك بيراميدز. هتقول لي ازاي؟ انا بالنسبه لي انا عارف ان محمود مش هيبقى معايا. انا هقول لك ليه، علشان اسامه جلال، علشان الشناوي، علشان احمد سامي، في ناس عشان مروان، في ناس لعبت معاها، في ناس صحابي، في ناس اتمنى ان ربنا يوفقها. اصل انا برضو بالنسبه لي، خلي بالك يا محمود، انا في وقت لازم افصل بين الجمهور او بين الجماهير وبين رايي كاصحابي. انت واحد صاحبي، لو جالك حاجه بالنسبه لك كويسه انت صاحبي، ما انا برضو في الاخر انا بقول لك بحب الناس دي، يعني كلهم حبايبي ولعبنا مع بعض واصحابي. لا طبعا نفسي ربنا يكرمهم ويوفقهم، بغض النظر ان هو نادي انا ما بحبوش كتجربه. يعني اللي هم ماسكين النادي انا بالنسبه لي تقال على قلبي عموما. مدرب، عارف انت اللي هي مجموعه الصعيد في قبلي، ما يكون في فرقه بتلعب مع مدرب بيلعب في مجموعه الصعيد ونفسه يصعد لدوري ممتاز. لا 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 لا، مش ممكن، مش ممكن. يعني انا مش عايز اغلط، بس النادي الراجل مقلل قوي من الفرقه. يعني انا مدرب يوريتيتش مخلي فرقه بيراميدز فرقه خفيفه. فرقه المدرب بيفرق قوي يا جماعه، صدقوني والله العظيم. مدرب ليه دور كبير قوي في شخصيه الفرقه. انت لو معاك مدرب مهرج او مدرب واقف على الخط تحسه ده كاركتر، ده هتحس ان ده الراجل ده. واقول لك على حاجه عشان بس ما نظلموش، انا اتاكدت كمان من اللعيبه هناك وسالت، لا مدرب كمان امكانياته اي كلام. انا مش انا على فكره مش بشتمه عشان برضو الناس، انا ضد ان انا اقل ادبي. انا بوصفه مدرب متواضع، شخصيه متواضعه. انا ما اعرفش ايه الميزه اللي عنده بصراحه، انا ما اعرفش ايه الميزه اللي عنده. لكن بيراميدز هيكسب. بيراميدز احسن بكتير من سان داونز. نتكلم بقى في الكوره، لا بيراميدز قد سان داونز 100 مره. فرقه سان داونز فرقه متواضعه، وطبعا احنا هنا الراجل هو اللي خلص علينا هنا، خلينا متكتفين. بتلعب مدرب كتف فرقتك، خلاك بتلعب يا عيني مش عارف تعمل اي حاجه 85 دقيقه. هقول لك على حاجه، هو بيراميدز النهارده عمل ايه؟ دي بقى الطريقه. يعني النهارده الراجل هقول عليه كويس في حاجه، بس هو عنده الادوات. في فرق لما تسيب الاستحواذ وتاخد الكوره تعرف تعمل بيها ايه. انت نادي الاهلي كولر كان ساب الاستحواذ لسان داونز، ونشوف بقى ربنا يعني كاتب لنا ايه. لكن النهارده الراجل او الفرقه سايبين الاستحواذ، بس مش راجعين على نص ملعبهم. خلي بالك بيقابلوا من بعد نص الملعب، يعني بيقابلوا سان داونز من الثلث الهجومي، مش سايبين الكوره. واول لما الكوره تتقطع اللي هو بقى انت عارف انت زي كولر لما كان بيعمل الكوره معاهم كله يرجع في نص ملعبنا. لا، الشوط الاولاني مايلي مضيع جونين ثلاثه، واول الشوط الثاني قطه مضيع جول. يعني خلي بالك 1-1، وانا شايف ان بيراميدز عامه كان ممكن يكسب. يعني بيراميدز كان ممكن يخلص هناك لو الراجل ده جريء شويه، وكان نزل رمضان بدري شويه، كان نزل مروان بدري شويه. لكن هو بالنسبه له راضي، عمل نفس الغلطه بتاعت كولر. والله العظيم دي انا بقول لك، المدرب الذكر، المدرب الصايع، لما تنزل وتلاقي الفرقه اللي قدامك هم اصلا مسلمين نمر، هم عايزين يكسبوا واحد. سان داونز دي لو فرقه جامده يا عم، الاهلي لو بيلعب على ملعبه والماتش الاولاني بتلعب على ملعبك والماتش الثاني هتلعب بره ملعبك وانت كسبان واحد، انت لو فرقه كبيره تخلص من هنا. الاهلي كان هيجيب الثاني والثالث لكن دول يا باشا جابوا الجول ورجعوا.
سان داونز وجول ايه؟ جون عشوائي، خلي بالك ما فيهوش اي حاجه ولا جمله ولا نيله. في الزحمه الراجل شاطها خطف ولا اي حاجه. فرقه بيراميدز يعني بيراميدز تنظيميه احسن، كلاعيبه احسن، كافراد احسن. بيراميدز بس عندهم مشكله كبيره جدا، ودي انا خدت بالي لما اتفرجت عليهم وركزت قوي معاهم. في نفس الماتش ممكن تحس انها فرقه عالميه، وفي ماتش الماتش في نفس الماتش تحس انها فرقه درجه ثالثه. ما عندهمش التيمبو غريب، يعني دقيقتين ثلاثه فرقه جامده قوي، ودقيقتين ثلاثه اي حد ممكن يوصل للجون سهل قوي. دقيقتين ثلاثه بتمسك كوره وبيلعبوا، ودقيقتين ثلاثه. وده بقوله لك انا بالنسبه لي كشخص، انا شايف ان المدرب ليه دور كبير في ده. هم برضو كلهم محمود تحس ان هم خفاف، اداره خفيفه، مدرب خفيف، لعيبه كويسه، بس محتاجه حد تقيل، محتاجه حد يديهم شخصيه اقوى من كده. والفرقه دي لو خدت دوري ابطال افريقيا الثلاث اربع خمس ست سنين اللي جايين الزمالك هيعاني، خلي بالك. اقعد بقى شويه يا جماعه. البطوله دي لو سان داونز خدوا دوري ابطال افريقيا، نادي الزمالك لو ما جابش 8 9 لعيبه، ولازم يكون فيهم 4 5 محترفين. دلوقتي الاحتراف بقى النادي الاهلي قدم طلب ان عايز الاحتراف يبقى 6 لعيبه. وانا سمعت كابتن سيد عبد الحفيظ واقتنعت جدا بكلامه. انت بتتكلم يعني كابتن احمد سليمان بيقول له يعني انت كده بتضعف المنتخب المصري لما تجيب 6 محترفين، انت كده اللاعب المصري قال له لا، انا لما بلاعب فرقه زي سان داونز عندها 6 و7 محترفين، وانا راجل بلعب في كاس عالم انديه، دي مش مشكله الاهلي. وخلي بالك يا محمود برضو انا راجل، يعني كلامي واحد، كسكواد بيراميدز سكواد متكامل اكتر. النادي الاهلي فيه حاجات ما يشتريهاش غير الوقت. الخبره اللي عند النادي الاهلي والتقل اللي عند النادي الاهلي دي ما يوصلهاش بيراميدز غير بعد يعني 20 30 سنه. الاهلي والزمالك ما فيش حد بيتولد كبير، الاهلي والزمالك اتولدوا كبار. الاهلي والزمالك اتولدوا هم بينافسوا على البطوله، وده ليه؟ علشان جماهيرهم. الجماهير بتفرق كتير جدا، وعلشان كده انا متعاطف مع بيراميدز، لان هم فرقه بلا جماهير، فرقه بلا اي مسانده، فرقه بلا اي ظهر. وصلوا نهائي دوري ابطال افريقيا، وصلوا نهائي بيلعبوا على الدوري لاخر ماتش مع النادي الاهلي، ونهائي الكاس مع نادي الزمالك. وبالمناسبه الكوره ما فيهاش بعد كل ده ممكن ما ياخدوش حاجه، يعني بعد كل ده في الاخر ممكن يجوا في الاخر يعني ما ياخدوش اي حاجه خالص. وانا لا اتمنى ده على فكره. بالمناسبه انا عارف ان انت عايزهم يخسروا من ماتش وكل اهلاويه، معظم الاهلاويه عايزينهم يخسروا. وبرده في حاجات فنيه عايز اروح لها. النهارده الكارتي بالنسبه لي مان اوف ذا ماتش من اول دقيقه. مش سيبك ان هو جاب الجول، الكارتي لعيب. انا شايف ان ده من احسن او يمكن احسن 8 في مصر. الناس لما طلعنا اتكلمنا او 6 يعني 6 و8. في امام عاشور بره الموضوع خالص، امام بره القصه. امام عاشور ما فيش حد، يعني امام ما حدش هيوصل له خلاص. امام عدى كل الناس اللي في مصر بصراحه. الكارتي اكتر لعيب بيعجبني بعد امام عاشور في نص الملعب. لعيب ما شاء الله 90 دقيقه بيجري، لعيب عنده التكمله الهجوميه مش طبيعيه، بيصنع اجوال، بيجيب اجوال. انت النهارده الجول في اخر دقيقه، بص الراجل فين. الراجل جوه، يعني جوه الجول بتاع السان داونز، واقف جنب الجول بتاعه. الحاجه الثانيه ده لسه خلي بالك كمان النهارده بيلعبوا يا محمود مش كاملين. انت عندك ايجولا مش موجود، عندك ايجولا مش موجود، عندك مصطفى فتحي مش موجود، عندك النهارده برضو تغييراته الراجل بطيء قوي. يعني انت النهارده زي ما بقول لك كده، انت لو معاك يا جماعه المدرب والله العظيم الجامد هم حاجتين يا محمود، حاجتين: تغييراته وشخصيه على الخط. راجل واقف على الخط لازم يبقى عنده كاريزما. على فكره بيفرق قوي موضوع الكاريزما مع المدرب، بيفرق جدا. النهارده رمضان صبحي لو كان موجود بدري شويه، الراجل انت عايز يعني الراجل باين قوي. انت خلاص فرقه سان داونز جابوا الجون ورجعوا خلاص مفيش خطوره. انت النهارده لو عايز والله تكسب من هناك كنت كسبت، لكن هو رايح برضو الجيم بلان بتاعته نطلع يا جماعه النهارده 1-1 متعادلين. وده فكر كويس وكل حاجه، بس لو بتلعب فرقه جامده يا عم انا معاك. لو انت بتلعب سان داونز الحقيقيين في سان داونز 1-1 نتيجه ايجابيه. لكن والله العظيم زي ما قلت النادي الاهلي مع سان داونز 1-1 هناك نتيجه سيئه. وقلت كده من الاول، قلت يا جماعه فرقه زي دي لازم تدوس على دماغهم، فرقه مش جامده. لكن الناس مش عايزه تصدق الكلام خلاص. ده اللي كنت عايز اقوله النهارده فنيا على ماتش بيراميدز. نشوفكم بقى بعد الفاصل. ورجعنا لكم يا شباب. الفقره الثانيه مع محمود باشا. انا ما اعرفش ايه هي الفقره الثانيه، هو بيحب يفاجئنا كده على طول. يلا محمود بيه شويه اخبار كده وقول لنا تعليقاتك عليها. بس صوتك بس عشان الناس عايز صوتك يعلى شويه. يلا بينا. يلا. في قصه الدوري والست نقط والثلاث نقط والمحكمه الرياضيه الدوليه.
طيب قبل بس ما ابتدي عايز اقول للناس حاجه. انا كنت من كام يوم مع كابتن مهيب كنا بنتكلم، وطبعا الناس في ناس هاجمتني في حاجات وبتاع. يا جماعه انا في حاجه بس لازم نفهمها. انا لما اتبعت لي اللائحه مكتوب فيها الفرقه اللي ما بتروحش بتخصم منها او بتنسحب قبل المباراه 6 نقط. في انسحاب قبل المباراه، في انسحاب من الدوري. انسحاب من الدوري تنزل درجه ثانيه. فنادي الزمالك ما انسحبش من الدوري 6 نقط. اللائحه السنه دي اللي كله مضى عليها، وده بقى اللي كله ما كانش عايز يتكلم فيه، وكان الاهلي ده اللي كان مموت قلب الاهلي وعارف هو بيعمل ايه، ان في الاخر النادي الاهلي ماضي على لائحه بتقول 3 نقط. اللائحه السنه دي اتغيرت. كل اللي الناس كانت عماله تتكلم فيه ده حاجه، والمحكمه الرياضيه في الاخر هتحكم للاهلي يا محمود في الاخر، علشان اللائحه اللي اتمضى عليها 3 نقط. الكلام اللي كان طالع في الاول كانوا بيرادوا بس الناس بيه، وده اللي عمل بلبله وخلى بيراميدز. انا بقول لك دي الحاجه الوحيده اللي كان فيها شايف ان كان فيها ظلم البيراميدز، ان انت هم مش عارفين، هم شايفين هم مظلومين. انت اديتهم ايحاء ان هم 6 لكن هم 3 نقط، فهم بيلعبوا مشتتين. ما تخصم عشان يبقى احنا راكبين وانت راكب 6 نقط غير وانت راكب 3 نقط، وانت متصدر بفرق. لما تخسر ماتش مش هيفرق قوي غير لما يعني ده الظلم النفسي شويه اللي حصل لهم. لكن لا، في الاخر خلاص مبروك الدوري ان شاء الله. الاهلي الدوري في الجزيره. النادي الاهلي قفش الموضوع، وانا طلعت قلت وعارف كل اللي بيحصل. النادي الاهلي في الاخر طلعت اسفت للنادي الاهلي وكابتن خطيب، لان النادي الاهلي لما بياخد حاجه هو عارف هو بيعمل ايه، وفي الاخر حسم الموضوع ده. ايه اللي بعد كده محمود؟ يلا قول لنا كده قصه العقد بتاع كولر والمحامي السويسري، ولا عرفنا كده التفاصيل دي. بص، طبعا مشكله العقد رقم كبير جدا، هي مشكله كبيره، ولبس فيها الاهلي مونتيري المحامي. طبعا لما في الاول لما في صيغه العقد طمن النادي الاهلي ان مفيش اي مشكله والعقد تمام وكله، وفي حاله فسخ التعاقد مفيش اللي حصل اليومين دول. لكن في الاخر انا بقول لك الراجل لو ليه حق، عشان برضو نبقى واضحين، العقد لو بينص ان الراجل دلوقتي هو النادي الاهلي اللي طلب انهاء التعاقد، فلو في بند صريح في العقد بيقول كده، واعتقد ان في بند بيقول كده، فالراجل هياخد فلوسه، يا اما هو بقى تكرما منه مش هياخد فلوسه. دي حاجه ما فيهاش كلام يعني. اقول لك معلومه. قول لي. انت عارف ان كولر كان موافق ان هو ياخد بس شهرين من العقد بتاعه، ولما لقى لامبرتي الوكيل بتاعه بيقول له ان الاعلاميين بتوع الاهلي دلوقتي بعد ما الراجل مشي يقطعوا فيه، زي الكابتن احمد شوبير والكابتن محسن صالح والكابتن محمد رمضان، الاعلام كله كان بيقطع فيه. هو طلب العقد بتاعه كامل. بص، هو الراجل ده مشكلته ان هو قلب في الاخر، تحسه ان هو بقى من المعادي، بقى من يعني هو بقى مصري، بقى بيسمع كتير قوي. يعني انا الاهلي بشوف ان الاهلي دايما بيجيب مدربين اجانب علشان ما بيسمعوش اللي بيتقال. ده كان عنده شركه للسوشيال ميديا او شركه عموما بتقول له ايه اللي بيحصل، وده مهلك ومش كويس، وبعدين خلاص انت مشيت. خلاص بقى اللي حصل حصل، وانت يعني خطوه جديده للراجل وخطوه جديده للنادي الاهلي. بنتمنى له التوفيق. الراجل شفنا منه كل حاجه كويسه، بغض النظر ان هو لبسنا في دوري ابطال افريقيا الاخير، هو اللي خلص علينا فيه، وهو بنسبه تعدي 90% هو اللي ضيع البطوله من النادي الاهلي. لكن خلاص خلص مرحله وخلصت. طيب منتخب المحليين، كابتن حلمي طولان. كابتن حلمي طولان بالمناسبه هو اللي بطلني كوره. وكابتن حلمي طولان كان دايما انا هو خناقات مش طبيعيه، لكن الراجل بموت فيه، بحبه جدا. والراجل ده المنصب ده قليل جدا عليه بالمناسبه، حتى لو انا مختلف معاه في فكره، مختلف في حاجات هو بيعملها. لكن حلمي طولان او كابتن حلمي طولان من المدارس العسكريه اللي انا مش بحبها، بس بتنجح فرق وبتمشي كتير مع فرق. كابتن حلمي طولان الناس كلها برضه طلعت في البرنامج هم مش فاهمين انا بقول ايه. انا بقول يا جماعه الراجل هاجم الاتحاد، الرابطه، الاثنين الاربع مسك. هو مسك عشان كابتن هنا ابو ريده واحمد دياب خابطين في بعض، هو مسك علشان هنا ابو ريده طلع كابتن حلمي قطع في احمد دياب او قطع في الرابطه، فهنا ابو ريده عاجبه الموضوع قام جايبه له. وهنا ابو ريده عايز يمشي حسام حسن. خلي بالك اللي بيحصل ده، هو هيفكرك كابتن حسام وكابتن حلمي ما بيتقوش بعض. كابتن حلمي طولان ماسك كابتن حسام حسن يعني متقطيع، الناس كلها شايفه. فمش يعني بالبديهي كده ومش منطقي الراجل مدرب المنتخب الوطني بتاعك تجيب له واحد هيقابله في الاتحاد وهيقابلوا بعض ممكن يعني مش عايز اتطرق يعني هيبقى في صدام بينهم جامد جدا. فده من سيناريو تطفيش حسام حسن. خلي بالك يعني في ابعاد للموضوع، مش بالصدفه حلمي طولان. كابتن حلمي طولان ما بيمرنش بقاله 2-3 سنين. يعني كابتن حلمي طولان مش جاي علشان هو دلوقتي وبعدين منتخب يعني مش عارف. كابتن حلمي اهم من منتخب المحليين. لا بس من وجهه نظري. قول لي. ان المنتخب ده يلعب كاس العرب. انا فاهم، وهيلعب الجوائز بتاع كاس العرب دي كام؟ كام؟ 36 مليون دولار. ايوه بس ليه كابتن حلمي؟ ما انا بسالك، انا بقول لك رايك. عشان كابتن حلمي هاجم الرابطه، عشان كابتن حلمي عنده مشاكل مع حسام حسن، عشان كابتن هاني ابو ريده مش عايز حسام حسن. فللاسف كلهم بيخلصوا الحاجات دي مننا احنا في الاخر هنحاسب على الكلام ده كله. هم في الاخر كل واحد بيشوف مصلحته رايحه فين، او بيشوف مين اللي هيحقق له اللي هو عايزه،
وبيجيبوا. فده انا شايف ان ده هيبقى فيه سيناريو صدامي بين حلمي طولان وبين حسام حسن. طيب الفيفا بيرفع القيد عن نادي الزمالك، ايقاف القيد يعني عن نادي الزمالك. ده خبر كويس. نادي الزمالك نادي كبير جدا، الكوره في مصر اهلي وزمالك وبعد كده اي حد. اتمنى ان نادي الزمالك يدعم. نادي الزمالك عنده مشكله كبيره، نادي الزمالك يبقى فرقه كويسه قوي لو عمل تدعيماته. هيبقى فيه 6 7 من اللي بيلعبوا، يعني مثلا انا مش عايز اقول اسماء بس عشان ما حدش يزعل مني. دونجا الفاليو بتاعه هيبقى اعلى بكتير قوي لما يبقى احتياطي وينزل، هيبقى لعيب مهم مؤثر اكتر. في لعيبه من اللي بيلعبوا دول موجودين هيبقى تاثيرهم اكتر لو قعدوا ونزلوا. فانت هيبقى عندك دكه كويسه قوي، يعني في 6 7 من اللي بيلعبوا دول لو قعدوا على الدكه. عمر جابر بالمناسبه كان بادئ كويس قوي، لكن عمر دلوقتي بعيد جدا عن مستواه. عمر لو قعد ونزل هيبقى باك رايت، عندك اوبشنز بره على الدكه كويسه جدا. فنادي الزمالك لو جاب 6 7 لعيبه جامدين يجوا يلعبوا على طول، وبقى عنده الدكه الناس اللي بتلعب دلوقتي قاعده بره، الموضوع هيفرق جدا مع الزمالك وهيرجع للمنافسه تاني. بس لسه في جوميز ومش لاعب. الفلوس بتاعتهم قصدك؟ طيب ما هتدفع خلاص. خلي بالك ما الزمالك دفع غرامات كتير قوي برضه الفتره اللي فاتت 7 مليون دولار، المجلس ده دفع 7 مليون دولار. طيب خلينا برضه نكون واضحين، الراجل نادي الزمالك فيه مشكله كبيره جدا، بس هم في طريق يعني على الطريق الصحيح، يعني ان هم يحلوا المشاكل دي. اعلان اتصالات والمساحه الكبيره اللي خدها مع الجمهور، انا شايف ان جماهير الزمالك عمل ماركتنج للاعلان، ما كانش الاعلان ده هيعمل الماركتنج ده، يعني هم اصلا اللي خلوا الاعلان يتشاف. يعني انا شايف في الاخر ان الاعلان اعلان عادي جدا. انا اتفرجت عليه ما خدتش بالي عربيه الاسعاف، هم اللي خلوني احس ان عربيه الاسعاف بيقولوا ان هي نادي. انا شايفه اعلان عادي جدا. واكتر حد مبسوط شركه الاتصالات طارت بالنسبه لهم، عملوا اعلان اصلا ما كلفهمش 500 جنيه بقى، يعني فاهم. فهم انا شايف من الذكاء لو كان نادي الزمالك سكت ما كانش حصل كل ده. فهم ساعدوا على فكره، المفروض اصلا يطلع لهم كمان نسبه. انا شايف ان شركه الاتصالات تدي نادي الزمالك نسبه على نجاح الاعلان، فلا كبروا قوي هو الموضوع. مش الجمهور بس، يعني في اعلاميين زملكاويه كتير، كابتن خالد الغندور طلع يتكلم عليه وناس كتير طلعت اتكلمت عليه. بص كابتن خالد غندور لما الراجل اللي هو المتحدث الرسمي بتاعهم استاذ احمد سالم لما يطلع يتكلم، هو المتحدث الرسمي بتاعنا زمان. كابتن خالد غندور مش المتحدث الرسمي. كابتن خالد غندور انت مش شغال في قناه الزمالك يا كابتن خالد. انت راجل، انا شايف ان انت راجل والله طيب، وشايف ان انت راجل على نياتك، بتحط نفسك في حاجات والناس بتحفل عليك ويعمل عليك كوميكس. انا والله العظيم بيصعب عليا اللي بيحصل لك، بس ما هو في حاجه وانا شايف ان انا ممكن لو انت قاصد ده خلاص يا معلم يبقى انت بقى تمام. انت بقى يعني ده بقى اللي هو شغل او جزء من الترند خلاص. وده واضح ان ده اللي باين لي بصراحه، لان انا شايف ان انت لازم، انت راجل محترم وراجل مش صغير. انا شايف ان انت يعني بلاش تقلل من اسمك او تقلل من نفسك في الصراعات اللي هي بتاعه تيك توك وسوشيال ميديا. فوجهه نظري يعني. رامي ربيعه بيقولوا ان هو رايح العين مش بيراميدز. بص بغض النظر رامي يروح اي مكان، انا شايف ان هو من حقه في الاخر يختار احسن عرض. رامي ربيعه ادى المهمه بتاعته على اكمل وجه. رامي ربيعه من 6 7 سنين كانوا يقولوا هيبطل. انا حضرته في اوقات كان خلاص اللعيب لما بيعمل عمليه في ظهره دي اصعب حاجه في الدنيا. الرياضي عموما لما بيفتح ظهره بيبقى فرصه ان هو يكمل او سنين فترته في الملعب بتقل، لازم تقل. فكتر خيره رامي بجد. ما يعني كل حاجه عمل النادي الاهلي وخد بطولات مع النادي الاهلي وكل الكلام ده كله، لكن دي سنه الحياه وفي الاخر بيشوف احسن عرض بالنسبه له ايه. في ناشئ في الاهلي اسمه حمزه عبد الكريم، تمام. جاي له عرض من بايرن ميونخ. عارف لعيب كويس جدا بالمناسبه، بس اقول لك على حاجه وممكن الناس تغلط فيا او تشتمني وبتاع. لازم الاهلي يخلص منه دلوقتي حالا. لازم الاهلي يطلعه باي طريقه ويسيبه ياخد اكتر استفاده منه. لعيب كويس بس مش لعيب فلته، لعيب كويس ووارد. هم اكيد شايفين حاجه احنا لسه ما شفناهاش. المانيا بايرن. خلي بالك المرحله دي احنا احسن منهم فيها. من 16 لحد 18 او من 14 لحد 18 انت بتبقى زيهم واحسن. اللي بيفرق بقى اللايف ستايل اللي بيعيشها اللعيب بعد كده. احنا اللايف ستايل بتاعتنا كارثه. هم بقى بياخدوه بيعلموه، لكن هم شايفين في حاجه انه ممكن يبقى. اصل خلي بالك برضه في حاجات يا محمود، الناس دول بيبصوا بالذات المانيا، الطول، تحركه في ال 18، جسمانيا عامل ازاي. وهو الولد ما شاء الله كجسم و يعني ستايله فيرود، بس كموهبه انا مش شايف ان هو فظيع. بس عشان كده بقول لك ان الاهلي لازم يسيبه، لان ممكن ما يجروش حاجه تاني. خلي بالك ممكن اصلا ما يطلعش فريق اول. الكارثه ان ممكن بعد سنه يطلع مع الاهلي ويمشوه بلاش زي كتير قوي قبل كده. فدي فرصه لازم تستغلها. سيبه وطلعه وحط بند في عقده في الريسيل تاخد منه اللي انت عايزه. طيب في لعيب اسمه ديريك موسيتا اللي كان جاي الاهلي، تمام. راح اثينا ب 800000 دولار، كان عايز من الاهلي 1.5 مليون. انا عايز اسال سؤال بس، احنا ليه بنجيب لعيبه بارقام فلكيه ولما مش بنتعاقد معاها بيروحوا فرق ثانيه بارقام بسيطه جدا؟ عشان عارفين الموضوع هيمشي ازاي. بص يا باشا، هنا لما يبقى في حد جاي الزمالك يعمل تليفون للاهلي او يدخل الاهلي في الموضوع ويقوم مدخل بعدها بيراميدز في الموضوع، لو كان سعره 5 جنيه يبقى سعره 100 جنيه. هو هنا بيضحك علينا بسهوله قوي. احنا للاسف احنا مش صيع في موضوع التسويق. احنا مش صيع.
والمفروض لما انت تبقى انت عامل والله الراجل ده هياخد قد كده، مش هياخد قد كده خلاص شوف حد غيره بس. ماشي، عارف اخر 5 سنين كام اجنبي عدى على النادي الاهلي ومشيوا؟ كام قول لي؟ عندنا ميكيسوني، موديست، كريستو، برونو سافيو، اليو بادجي، والتر بواليا، قندوسي، رضا سليم، عطيه الله. ده اخر 5 سنين بس طيب. وده من هنا احب اقول رساله يا جماعه، مش عيب خالص، بس السكاوتنج تيم في النادي الاهلي محتاج يعيد النظر في اللي بيعمله، مش تقليلا منه. انا شايف ان نادي الزمالك اخر 5 سنين بيختار لعيبه احسن، مش عيب. زي ما قلت النادي الزمالك لازم يتعلم من النادي الاهلي الامور الاداريه بتدار ازاي، وده مش عيب. والنادي الاهلي اقوى منظومه اداريه مش في مصر، في افريقيا. النادي الاهلي محتاج يركز شويه في الموضوع ده. نادي الزمالك عندهم ناس بيعرفوا يختاروا لعيب احسن، لعيب اجنبي احسن، وبفلوس اقل بكتير بالمناسبه يعني. لا بس الزمالك ده برضه لعيبه كتير فشل تمام، يعني، مش اللاعب ده بس ضرب معاهم كام واحد؟ ضربوا اكتر ما ضربوا في الاهلي. هتلاقي النادي الاهلي، وبالدليل ان دلوقتي النادي الاهلي بياخد من نادي الزمالك يعني، او نادي الزمالك دلوقتي اجمد ناس في مصر نادي الزمالك، هتلاقيهم مصريين او مش او مغاربه او افارقه عموما يعني، اختياراتهم احسن يعني. قول لنا كده موقف عبد الله السعيد من التجديد ايه؟ طيب برضو عشان الناس دايما بحس ان انا هجومي على عبد الله السعيد من احسن لعيبه في مصر. عبد الله السعيد في نادي الزمالك جامد جدا جدا وليه دور كبير قوي، لكن دي سنه الحياه. كريستيانو رونالدو النهارده الناس عايزاه يبطل، رونالدو بجلاله قدره. مودريتش بيلعب من 30 ده كتير، من 20 ل 25 ل 30 دقيقه، ده يعني اكتر حاجه بيلعبها. عبد الله السعيد ده لعبه السنه دي مش تبقى كتير قوي. عبد الله هو زعلان ان الناس قعدت معاه كام واحد كل شيء، ودي مشكله في الزمالك. انت مش عارف بتقعد مع مين، تقعد مع واحد بيكلمك باسم النادي، بعد كده تلاقي بكره واحد تاني، فانت مش عارف انت بتتكلم مع مين. نادي الزمالك لازم يكون في حد هو ده المسؤول اللي انت بتتكلم معاه. ويا جماعه انا هقول لكم حاجه نصيحه يعني لله، انت ممكن تعمل لعبد الله، عبد الله عايز يقعد سنتين، نادي الزمالك شايف ان هو عايز يقعد، عايز يعني عبد الله امكانياتنا، او ان عبد الله شايفين انه يقدر يأدي سنه بس. انا شايف انت ممكن تعمل حركه ذكيه جدا جدا وترضي عبد الله وترضي نفسك. عبد الله لو عايز 35 او 40، ده الرقم اللي انا سمعته، انت ممكن تعمل لعبد الله عقد ب 40 مليون، تحط له 15 والباقي على نسبه المشاركه. عبد الله لو شارك بنسبه، الباقي على نسبه المشاركه بتاعته. لو شارك في اكتر من 75% من الماتشات، اذا يبقى هو قادر، مش هيتعور، مش هيتصاب، مجهوده جابه لحد هنا ياخد الفلوس دي، مجهوده ما جابوش لحد هنا يبقى خلاص ما ياخدش الباقي ده وخلص الموضوع. انت عارف ان الاهلي كان عامل عقد موديست كده 70% مشاركه، والله ما اعرف، ما كانش بيلعب في اخر ماتشات ليه. والله ما، لا بس انت موديست جايب لاعب من الاول عارف ان هو يعني خلصان خالص. لا بس اللي يتفرج على موديست أيوة. في المانيا لا. ويتفرج على فيديوهات الكلام ده انا وانت، ده انا وانت واحنا قاعدين هنا في الاستوديو. النادي الاهلي الموضوع لا ما ينفعش، النادي يعني النادي الاهلي الموضوع يعني الطريقه احترافيه اكتر من كده. انا وانت واحنا قاعدين بنشرب سحلب على القهوه بنقول ده كان في لندن وده مش عارف كده. النادي الاهلي غلط، وانا ومش شجاعه ان يطلعوا يقولوا ان احنا غلطنا، يا عم انا اهلاوي بقول لك الاهلي غلط. ويا جماعه بس عايز اقول حاجه برضو، والله حاجه لله يعني، انت لو راجل بتتفرج على اي محلل اهلاوي او زملكاوي ولقيت ان في واحد مش بيطبل طول الوقت، ولقيت ان في واحد راجل بيحاول يبقى فير وغلط في حاجات او بيغلط في حاجات، عديله. لكن انت لو شايف واحد طول الوقت ده راجل كذاب وراجل منافق وراجل بيلعب على اللي هو بس بيطلع يطبل. لكن يا جماعه شجعوا، انا عايز يبقى في وجوه جديده، ونفسي يحصل ناس تانية تطلع تتكلم في الكوره، ونفسي المنظومه اللي عايز الكوره تتحسن، المنظومه كلها تمشي. وهات ناس يا معلم، يا جماعه والله الاعلام بيفرق، والله العظيم الاعلام بيفرق. هات ناس اتفرجت على الكوره بره، هات ناس سافرت وبتعرف تتكلم انجليزي، على فكره ده مش عيب. هات ناس شباب يعملوا بطوله دوري جديد ويعملوا مسابقه من جديد. خلاص بقى الوجوه اللي انا عرفنا بقى من الوجوه اللي موجوده دي كلها، خلاص زهقنا. وبعدين حتى لو نجحوا، واحد جرب 20 سنه فشل، ما طبيعي ينجح سنه، طبيعي. هات حد على الاقل لو فشل في اول سنه هتصبر عليه ان هو ممكن ينجح تاني سنه، فاهم قصدي؟ بس فاحنا محتاجين جيل جديد شباب يديروا الكوره في مصر. بس كده يا شباب، وده اللي كان عندي النهارده اقوله.